شوفوا لي هاد الفضيحة في العالم الاخر، شاب ما خلاوهش يدخل الجامع. اسمع. خوتي دخلت المسجد، منعني من المسجد، منعني من الصلاة في المسجد، منعني خوتي، هاملك منعوني خوتي، منعوني، حقروني خوتي، خوتي حقروني. شافوا الوشام، شافوا كذا، حقروني. حيصلي صلاة الفجر، حسب الله ونعم الوكيل. ها هو. ما عندك ما دير اخويا، ما عليك اخويا غير تقول حسبي الله ونعم الوكيل، والذنوب ديالك عليهم هما. هادشي اللي تقدر تقول. شي هاد الواقعة هادي وقعت في الجزائر، وقعات في بلاد العالم الاخر. هاد الشاب هذا مسكين كباقي الشباب دايز صافي، بانت له يدخل الجامع يصلي، فيها حتى شي عيب لحد الان، راه ما دار حتى شي عيب. دخل يصلي، جلس مع عباد الله. فاش دخل يصلي وجلس مع عباد الله، هاد السيد اللي شتيهم دابا في الفيديو جراو عليه، خرجوه من الجامع، طردوه من بيت الله سبحانه وتعالى. بيت الله طردوه منه، قالوا له خرج بحالتك. السبب شنو هو؟ هو انه داير الوشم في اللحم ديالو. ماشي معيار وماشي من حقك انت تجري على واحد من بيت الله سبحانه وتعالى وانه داخل يصلي. ما عرفتيش انت السيد داخل يتوب، داخل يقول يا ربي تسمح لي على داك الطريق اللي مشيت فيها، داخل يقول يا ربي تسمح لي على هاد الوشام اللي داير في لحمي اللي غيتعاقب عليه هو. لان الايمان ماشي بالمظاهر ولا بالوشم، الايمان بالقلب، شنو عنده في القلب ديالو. دابا انت ساهمتي بهاد جريتي عليه انت وداك خوتنا اللي معاه، ساهمتي ان هاد الدري هذا مسكين يقدر ينفر كاع الجامع، يقول لك دخلت للجامع وجراو عليا. وما عندك زهر ولدي، طحتي في بلاد ما تتعترف لا بدين ولا باسلام ولا بجامع. حنا ما تنعموش، ولكن هاد الخصلة هادي راه ماشي خصال المسلمين. راه الدري صغير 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 تنديوه معانا الجامع باش يصلي ويتعلم، وهادو اوامر ديال الرسول صلى الله عليه وسلم باش الناس تتعرف على الدين. والدراري الصغار كيطلعوا على فطره ديال الدين، تيطلعوا على الدين الاسلامي. وهاد السيد هذا شاب، وراه شاب باقي صغير، خليه صاحبي يدخل الجامع. انت براسك الا كنتي عندك شي شوية ديال الدين وشي شوية ديال المعرفة بالامور الدينية، شدو هضر معاه، خليه يسالي الصلاة، يصلي الصلاة ديالو، وشدو خويا جلس معاه وقول له اجي ولدي نهضر معاك، هادشي اللي راك داير راه ما تيبغيه لا ربي ولا عبد. هاد الحالة اللي داير راه غتحاسب عليها. هاد الجسم اللي عندك خاصك تحافظ عليه، لانه امانه من عند الله سبحانه وتعالى، خاصك تحافظ عليه وما ديرش هادشي، وغير بينك وبينه وبالادب والاحترام، باش الدري تاثر فيه، ماشي بهاد الطريقة ديال الجري عليه بحال راه داخل عندك للدار. راه حشومه، راه هذيك ما دارك ما دارو ما داري ما دار حتى واحد، هذاك بيت الله سبحانه وتعالى. ويعني اي واحد عنده الحق يدخل، من غير اللي غيدخل يوسخ ولا يريب ولا، هذاك حاله خاصة. اما هاد السيد هذا داخل يتوب، داخل خليه صاحبي يصلي ويحط راسو للارض ويدعي الله سبحانه وتعالى ويبكي، ويقدر الله سبحانه وتعالى يتقبل التوبة ديالو. ما تعرف شنو عنده في قلبه، داخل يشكي يا صاحبي، داخل يحط راسو لله سبحانه وتعالى ويشكي ليه عادي. حنا راه انسان تيكون عنده الهم والغم، راه تيجلس ويبقى في الدعاء وتيسجد ويبقى يطلب الله سبحانه وتعالى يا ربي تسمح لي وهادشي اللي كندير ما تماش، والله سبحانه وتعالى كيجيب صافي، كيجيب الهداية من عند الله. تجي انت صاحبي بلحيتك وراجل كبير وتطردو من الجامع، لا اله الا الله محمد رسول الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. راه هو قالها حسبنا الله ونعم الوكيل، راه الذنوب ديالو عليكم نتوما. راه كاينين شي اصناف الله يسمح لنا، كاين شي اصناف دابا تيكونوا في الجامع بزاف تيصليو تما عادي، الله يتقبل من الجميع كاملين تنمشيو نصلي. ولكن كاين شي اصناف تيبان له مع هو دابا ديما تيصلي في الجامع، تيبان له الجامع راه ديالو، يقدر يجري عليك، يقدر يقول لك خرج اخويا ما تصليش انت. كاينين شي حوايج تيوقعوا في الجامع راه حشومه، راه حشومه وعيب وعار. راه الا بغيتي تهضر مع شي واحد هضر بينك وبينه، وإلا بغيتي تنصح شي واحد نصح بينك وبينه، وإلا شتي شي واحد كيدير شي faute في الجامع ولا في الصلاة ولا شي حاجة بينك وبينه، ماشي دير له البوق، ماشي دير له الشوهه، لانك كتدخل في واحد الحاجة اللي ما يبغيها لا ربي لا عبدو. شد اخويا كما قلت لك بنادم، قول له اخويا هاد القطعة اللي كدير راه ما زويناش، هاد الصلاة اللي كدير راه ما، هاد الشيء اللي كدير راه هاك، باش يبقى الدين ديالنا دين زوين اصاحبي. دين الاسلام دين زوين، ماشي بحال هكا بالطرد وسير بحالاتك ما تصليش معانا. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي راه وقع في الجزائر، وقع في الجزائر لهاد الشاب هذا. وانتم دار فيديو تيهضر وتيقول partagez الناس باش يعرفوا شنو كاين. علاش؟ الله اعلم. هذا اللي نقدر نقول لك، واخر ما نختم به الكلام ونجعله مسك الختام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هذا اللي كاين. سلام.